سأنتقم منكم حتى لو كان هذا آخر عمل في حياتي. مياو. كان يا حبيت اعمل مكان. reel صغير لفرجيكم كيف عم بنقل الصبير من هولي، من الكبايات ل البو هيدا الكبير، لانه بالكبايه دائما عم بسقي، فقررت ريح حالي وحطهم كلهم ببو كبير. شوفوا شكلهم شو حلو. هيدي ليكو هاي عم بتخلف، رح احطها هلا هون. شفت شو حلو؟ هلا رح احط له كمان بحص. عندي هول الحجار رح احطهم هيك، بيطلع شكلهم حلو. بكره بنجيب لهم على البحر. ايه، حجار صغيرة بيض. يعني حتى ليك هول بيطلع شكلهم حلو بيناتهم. لازم نسوي لهم اياه بعد ما يكبروا، لانه كثير حلوين. قد ايه بدهم وقت ليكبروا؟ هول بدهم شي سنة. سنة ليصيروا؟ سنة ايه، يعني حسب كل وحدة، لأن كل يعني وحدة بعد سنة بتطلع في إلنا reel تاني لتورينا قد ايه صار حجمه؟ ايه اكيد، خاصة هول، هول دغري بيكبروا. زريعة هيك شو حلوين هول، أنا شريتهم، فينا نحطهم هيك. ايام ال 1500. ايه هول من ايام 1500. قرب شوي معي لهون، نحط هيدي هون، ليكو هيدي صفد من شكا، اناناس من شكا، نجاسة كمان، تفاحة، بطيخة، وصفدة. عم فكر حط بعد وحدة شامبينيون بيناتهم تطلع حلوة. حبيت منظر الشامبينيون معهم، حاسة حالي بقرية السنافر. خلص بكفي. وحدة بس ها. okay يلا enough.